يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك مقدمين كل ما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في هذا المساء إن شاء الله تعالى نكمل ما كنا قد بدأناه في دروس سابقة في مهارات التحليل النحوي، وأبدأ بتذكيركم لأن الفائدة ليس في نقل العلم موجود، ولكن في نقل طريقة التعاطي معه. قلت لكم إن النحو أو التحليل النحوي يستهدف النص. هذا النص من كلام الله تعالى، من كلام العربي نثرا أو شعرا. هذا النص الذي يريد أن يحلل تحليلا نحويا لا بد أن يمتلك القدرة على تفكيك النص إلى جمل، وتفكيك الجمل إلى كلمات. هذا في التفكيك. بعد التفكيك قلنا هذه الكلمات لا بد أن يتقن على سبيل الإتقان، هذه ما تحتمل النسبية، لا بد أن يتقن تقسيم هذه الكلمات إلى اسم وفعل وحرف. هذا المستوى من التحليل لا بد أن يتقن 100%، وتجاوزه إلى غيره قبل أن يتقن سبب خلل كبير في معرفة النحو، بالإضافة إلى أن لكل تقسيم من هذه التقسيمات ذيول. مثلا الحروف تنقسم إلى حرف عامل وحرف غير عامل إلى آخره. انتهينا من هذا الكلام في المرحلة الأولى، واستغرقنا فيه يعني أكثر من 10 دروس. ثم قلت لكم بعد هذه المعرفة التي تؤسس للتحليل النحوي لا بد أن تكون لديك القدرة على تفكيك النص إلى جمل، ومع هذا التفكيك لا بد أن تستطيع التفريق بين أنواع الجمل المختلفة. وقلت لكم أن هذه الجملة قد تكون شرطية وما في حكمها غير شرطية، وبدأنا بالجملة غير الشرطية وقلنا الجملة غير الشرطية لا بد أن تفرق بين الجملة الاسمية وبين الجملة الفعلية. ثم قلنا أن الجملة الاسمية تنقسم إلى قسمين: جملة اسمية مجردة وجملة اسمية منسوخة. ثم قلنا أن الجملة الفعلية تنقسم إلى جملة فعلية ماذا؟ صريحة وغير صريحة. هذا الكلام لا نريده على سبيل التنظيم، وإنما نريده على سبيل التطبيق. لذلك طبقنا على سورة الكهف، وقطعنا في ذلك يعني عدد كبير من الآيات. هذا التفريق الفائدة منه هو أنك إذا علمت أن الجملة الاسمية مجرد
التفصيلات. لذلك سوف نتحدث اليوم إن شاء الله تعالى عن الوظائف التي سماها السلف الفضلات التي وظيفة غير عمدة، والتي تسمى عند المعاصرين ماذا؟ المكملات. سنتحدث هذا اليوم في المحاضرات القادمة إن شاء الله تعالى عن هذه المكملات، ونجري التطبيقات إن شاء الله تعالى بحيث أنها تثبت المعلومات إن شاء الله تعالى. حين نتحدث عن المكملات أريد أن أذكركم بشيء. الشيء الأول، لاحظوا معي يا إخوان أن إحاطتك الذهنية بخريطة المقرر كامل، حتى لو أخطأت في بعض التفصيلات فهذه الأخطاء تكمل مع الزمن، لكن وجود هذا النظرة الكلية للمنهج مهمة جدا. الآن انتهينا من العلم، أقصد علم النحو، انتهينا من الوظائف الرئيسية حسب أنواع الجمل. عندنا مكملات. لاحظوا معي المكملات سنخرج منها ابتداء ماذا؟ سنخرج منها ابتداء الجار والمجرور، الجار والمجرور والمضاف إليه. لماذا؟ لاحظوا معي، الجار والمجرور والمضاف إليه هي بنظر النحاة وهو نظر سليم في حكم ماذا؟ هي في حكم الكلمة ليش؟ الكلمة الواحدة. هي في حكم الكلمة الواحدة. لذلك الجار والمجرور لا يجوز الفصل بينهما على الإطلاق، والمضاف والمضاف إليه لا يجوز الفصل بينهما إلا في ضرورة الشعر، وقد اعتبروها من الضرورات أيضا الضرورات يعني القبيحة التي لا يعني يضطر إليها الشاعر وهي مع ذلك قبيحة. لذلك هذه لم نعدها في المكملات لأنها تأخذ حكم ما هي فيه. فإذا قلت مثلا محمد في البيت، فهل الجار والمجرور هنا فضلات؟ لا، خبر. لاحظوا إذا قلت محمد رسول، محمد مبتدا ورسول خبر، نعم، لكن الله رسول الله لفظ الجلالة مضاف إليه، وهما في حكم الكلمة ايش؟ في حكم الكلمة الواحدة. لا يجوز أن تخلط بين التركيب الإضافي وبين الصفة والموصوف مثلا مع بعضها. طبعا معرفة الجار والمجرور هذه سهلة، ولكن أريد أن أذكركم بما قلته لكم حول معرفة التركيب ماذا؟ التركيب الإضافي. أذكركم به وإن كان سبق شرح، بحيث ما تخلط بين التركيب الإضافي وغيره. المضاف والمضاف إليه، حتى نفرغ للمكملات، خلاص المضاف والمضاف إليه لن نعدها من المكملات. المضاف إليه هو جزء من ماذا؟ من المضاف، هو جزء من المضاف، إلا أن إعرابه مضاف إليه مجهول. شوفوا يا إخوان، المضاف والمضاف إليه عندنا مضاف وعندنا مضاف إليه. بالنسبة للمضاف فيعرف حسب موقعه من الجملة، ولكن كيف تعرف التركيب الإضافي؟ شوف، قالوا المضاف إليه دائما مجرور. لماذا دائما مجرور؟ لأن هنا حرف جر مقدر في المعنى، لذلك هو مسبوق في حقيقته المضاف إليه هو مجرور بحرف جر، إلا أن حرف الجر هذا مفهوم من المعنى، لذلك لا يظهر في اللفظ. معظم المضاف والمضاف إليه على تقدير لام الجر، وعندنا من وعندنا في. لذلك إذا مر معك مضاف ومضاف إليه لا تقبل واحد من هذه المعاني، فهذا يعني أنك أنت مخطئ. التركيب ليس مضاف ومضاف إليه. لذلك حين أقول أبي أي أب لي، حين نقول بيتنا بيت لنا، حين أقول مسجد الحمراني مسجد للحمراني، مدير المدرسة، رب الأسرة، مدخل البيت، مجلس الرجال، غرفة النوم، هذه كلها مضاف ومضاف إليه. غرفة للنوم، مجلس للرجال، مدير المدرسة، مدير للمدرسة، أمير المنطقة، أمير للمنطقة، وهكذا. لذلك معرفة التركيب الإضافي هذا من أيسر الأمور. لكن مررت بطالب
الحديد جنس الباب، أي باب من حديد، خاتم فضة، ثوب حرير، وهكذا. قطعة قماش، مد بر، أو مد أو صاع زبيب إلى آخره منه على تقديره. ممتاز. يبقى عندنا في قالوا إذا كان الثاني ظرف للأول، إذا كان الثاني ظرف للأول، تقول قيام الليل، هل هو قيام لليل ولا قيام من الليل ولا قيام في الليل؟ طبعا يحتمل من ويحتمل فيه، لا بأس لا بأس. بل مكر الليل، بل مكر في الليل. حين نقول صلاة العصر أي صلاة في العصر، صلاة الظهر، صلاة الفجر إلى آخره. هذا المضاف والمضاف إليه. لذلك لا يجوز أن نخلط الآن بين المضاف، طبعا الاسم المجرور بالحرف واضح، لكن بين المضاف إليه وبين غيره من المكملات كما سيأتي إن شاء الله تعالى. هذا واضح يا أخوان؟ يحددها المعنى الذي بين المضاف والمضاف إليه، التركيب الإضافي نفسه لا علاقة له بالجملة. لذلك أنا لو قلت لك الآن فاتحة الكتاب، تركيب مضاف إضافي ولا ما هو إضافي؟ إضافي. فاتحة للكتاب وهكذا إلى آخره. إذا اتضح التركيب الإضافي يا إخوان حتى ندخل في المكملات. شوفوا، المكملات هي كلمات يحتاج إليها المتحدث لذكر تفصيلات، لذكر تفصيلات زائدة، لذكر تفصيلات زائدة. لاحظوا، هذه التفصيلات الزائدة تتنوع الوظائف النحوية بتنوعها. شوفوا الآن إذا قلت يسألونك عن الجبال، قل ينسفها ربي، خلاص. هذا المعنى الأصلي تحقق بهذا الكلام. يسألونك عن الجبال، قل ينسفها ربي. خلونا نشوف ينسفها ربي كم كلمة الآن. عندنا ينسف، وعندنا الهاء، وعندنا رب، وعندنا الياء. لو أردنا أن نحدد الآن الوظائف، نشوف هل الوظائف أصلية ولا لا، نجد أن وظيفة ينسف فعل. إذا لاحظوا معي أن الإعراب هو تحديد وظيفة الكلمة في الجملة. ما وظيفة ينسف؟ التعبير عن الفعل الذي حدث اللي هو النسف. ممتاز. طيب الهاء تعبر عن ماذا؟ عن الناسف أو المنسوب؟ المنسوب. إذا لاحظوا معي أن الإعراب ليست مسألة صناعية. أنت تفهم الجملة، تفهم معناها، وتحدد الوظائف بناء على ذلك. الهاء تعبر عن المنسوب، إذا وظيفتها ماذا؟ مفعول به. طيب ورب تعبر عن من؟ عن الفاعل الناسب الذي نسبها، ذلك نقول فاعل. طيب والياء ايش وظيفتها؟ مضافة، ينسفها رب لي. ممتاز. الآن المبنى الأساسي اكتمل. لذلك كل هذه الوظائف هي وظائف ماذا؟ وظائف لغة أساسية. ثم قال الله تعالى ولينسفها ربي نسفا. لاحظوا أن نسفا هذا مكمل، نسفا. طيب ما الذي حدث؟ ما الذي حدث حين يحدث الفعل نسف؟ ما الذي يحدث؟ النسف. ما الذي يحدث من ضربه؟ الضرب. لذلك هذا المصدر هو الحدث الحقيقي، الحدث الذي وقع، فسموه العلماء قالوا سنسميه مفعول مطلق. إذا وظيفتها الآن مفعول مطلق. سبق أني قلت لكم أن فهم المصطلحات مهم جدا. ما معنى مفهوم مطلق؟ الذي يقابل مطلق ماذا؟ مقيد. إذا أنت الآن المفروض تقسم المفعولات في ذهنك. المفعول ينقسم في ذهنك إلى مفعول مقيد ومفعول ماذا؟ مطلق. طيب ما دام مقيد لابد أن يكون مقيد بشيء. المراد مقيد بمعنى حرف من حروف ماذا؟ من حروف الجر.
لذلك لاحظوا معي، إذا قلت حفظت القصيدة فهذه معناها فعلت الحفظ. كملوا. فعلت الحفظ بالقصيدة. لذلك العلماء قالوا القصيدة هذه سنسميها مفعول. إذا مقيد ولا ما مقيد؟ مقيد. لذلك أنت الآن إذا قلت مسحت السبورة فعلت المسح بالسبورة. طيب، ضربت زيدا فعلت الضرب بزيد. أكرمت محمدا فعلت الإكرام. إذا من هنا قالوا مفعول ماذا؟ به. مفعول به. طيب، لاحظ معي أنك لو قلت حفظت القصيدة مساء فإن مساء هذه تعني فعلت الحفظ بالقصيدة في المساء. لذلك قالوا هذا سنسميه ماذا؟ سنسميه مفعول ماذا؟ فيه، اللي هو ماذا؟ اللي هو الضرب. طيب، حفظت القصيدة حبا لقائلها. لاحظ حبا هذه فعلت الحفظ بالقصيدة في المساء لأجل حبي. لذلك قالوا سنسميه مفعول له لحبي أو مفعول لأجل
قد يكون لبيان العدد. لذلك لاحظوا معي أن المفعول المطلق يأتي لهذه الأغراض، وهي أغراض مكملة. فاجلدوا كل واحد منهما. خلاص عرفنا. طيب 100 جلدة، وين المفعول المطلق الآن؟ المفعول المطلق هو 100. لماذا؟ لأنه عبر عن عدد المفعولات المطلقة ولا لا؟ لأن مع كل جلدة نقول جلد جلدة، جلد جلدة، جلد جلدة، جمعها كلها قال جلده 100 جلدة. إذا ما الذي يعبر عن المفعول المطلق؟ 100. وتصبح تلك مضاف ماذا؟ مضاف إليه 100 جلدة. ممتاز. مضاف إليه أي 100 من هذا الجنس، 100 من هذا الجنس. تلاحظوا معي المفعول المطلق بهذا الشكل يأتي ببيان العدد. لذلك لو قلت يعني زلزلت اليابان 3 مرات في العام الماضي، ما هو 3 مفعول مطلق، لأنك مرادك زلزلت زلزالا وزلزالا وزلزالا. إذن هي ماذا؟ هي مفعول مطلق. الذي يفيدكم به هنا هو أن المفعول المطلق قد يأتي ويحذف ماذا؟ ويحذف فعلا. من باب الاختصار يأتي ويحذف فعلا، لأننا نتحدث اليوم عن المكملات اللي هي المفعولات، ندرسها اليوم إن شاء الله. المفعول المطلق حين أقدم لك خدمة تقول لي شكرا. ما مرادك من شكرا هذه المنصوبة؟ شكرا لوحدها كذا جملة. إذن المراد أشكرك شكرا. إذا لاحظوا معي أن شكرا أبلغ من أشكرك. يعني لو قدمت لي خدمة قلت أشكرك يعني شكرتني مرة، لكن حين تقول لي شكرا فكأنك قلت لي أشكرك شكرا، يعني أشكرك شكرا مؤكدا، يعني مؤكد. لذلك شكرا عفوا هذه إشعارات تقول مفعول مطلق. وين فعله؟ الفعل محذوف يدل عليه السياق. الآن لما يتقابل واحد في المطار وين رايح؟ والله تقول سافر سعيدا. ايش عارف سفر؟ تسافر سفر وعودا حميدا، يعني وتعود عودا حميدا. إذا لاحظوا معي هذا هو المفعول المطلق. حين تفهم المعنى، طبعا عندنا مشكلة كبيرة جدا في النحو والفقه، أن القيود فيها أو الحدود، وفي الفقه أكثر من النحو، جامعة مانعة. لذلك يحفظ طالب العلم الحد ويعرف ما خرج منه، فخرج بقوله كذا كذا، خرج بقوله كذا كذا، لكنه في الأخير لا يستطيع أن ينزل هذا التعريف على ماذا؟ على الواقع. تحصل حافظ المفعول المطلق ثم تعطيه آية فيها مفعول مطلق لا نستخرج. ما فائدة حفظك للتعريف؟ لذلك كونك تفهم هذه المعاني في داخلك قبل أن تقرأ متن متون النحو، هذا مهم جدا، هذا مهم جدا. فهمتم مفعول مطلق يا اخوان؟ نعم. قلت لك طبعا بيان النوع ياتي من وصف المفعول المطلق. كما قلت لكم لو قلت ضربته ضربا غير مبرح، ضربوهن ضربا غير مبرح. لاحظ ان الضرب اتصلت به الصفه لبيان النوع، فليس الهدف من التوكيد فقط. لو ان الهدف من التوكيد فقط لما جعل له مصطلح ماذا؟ مصطلح مستمر. طبعا هذا هو المفعول المطلق. طبعا لاحظوا معي اذا قلت تبرتك طويلا، ايش معنى طويلا؟ ايوه صفه لماذا؟ صفه لمفعول المطلق محذوف. فيقولون في مثل هذه الحاله يجوز ان تعرب هذه الصفه مفعول مطلق او نائب عن المفعول المطلق. لاحظ معي انك عرفت ان المراد انتظرتك انتظارا طويلا، لكن هل ممكن ان يخطر على بالك الان بعد ما فهمت ان الوظائف النحويه وظائف رئيسيه ووظائف ثانويه يمكن ان يخطر على بالك مبتدا او خبر او فاعل او نائب فاعل او الى اخره؟ لا خلاص، يجب ان تكون فضلا. هذه فضله ومنصوبه، وانت
إذن في مكان تحت الشجرة، هذا هو المفعول، فيه كما ترون. يعني لا بد أن يتضمن معنى فيه، لذلك أنت تقرأ باب المفعول فيه على هذا الأساس. طيب، المفعول له أو لأجله، قالوا هو المفعول الذي يبين سبب ماذا؟ سبب الفعل. لذلك حين الله سبحانه وتعالى يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. لا، لو سألتك لماذا يجعلون أصابعهم في آذانهم حذر الموت، لذلك لاحظ معي أن المفعول لأجله أو المفعول له يجيب عن سؤال لماذا وقع الحدث؟ حذر الموت. لذلك سأقول حذر مفعول له أو مفعول لأجله منصوب علامة نصب المفعول. طيب الموت شعار يا إخوان، حذر الموت مضاف إليه على تقدير ماذا؟ حذر الموت من الموت. أيوة، لاحظوا مضاف إليه. طيب، ينفقون أموالهم، هذا حدث، ثم قال ابتغاء مرضات الله. لماذا ينفقون أموالهم؟ ابتغاء مرضات الله. لاحظ معي المفعول لأجله له معنى مستقل، المفروض ما يختلط بالمفعول فيه. إذا أنت في ذهنك أن الاسم المنصوب الذي يعبر عن الزمان الحدث أو مكانه مفعول فيه، الاسم المنصوب الذي يعلل الحدث يبين سبب الحدث هذا ماذا؟ أيوة، يقول أهابك إجلالا وما بك قدرة علي ولكن من عين حبيبها إجلالا ما إعرابها. طيب، يغضي حياء ويوضى من مهابته فلا يكلم إلا حين يبتسم. يغضي حياء، ما إعراب حياء؟ لأجل لماذا يغضي حياء؟ يغضي حياء، ممتاز. إذن لأجل الحياء، هذا هو المفعول لأجله. بقي عندنا المفعول مع مبينه لكم. طبعا لاحظوا معي أني أضع خارطة. هذا الكلام لا يكفي. إذا بندرس النحو على سبيل التفصيل فلا سياق غير هذا السياق، نحن نضع الخارطة الكلية. إذن المفروض أنك تدرس أبواب المفعولات في هذا السياق، في سياق واحد، أن المفعول مفعول مقيد ومفعول مطلق، وأن التقييد انقسم إلى 4 أقسام لاختلاف التقدير، اختلاف المعنى. المفعول فيه ضمن معنى حرف الجر فيه، المفعول لأجله ضمن معنى حرف الجر اللام، المفعول به ضمن معنى حرف الجر الباء. فأنت حين تقرأ الأبواب وعندك هذا الأساس تصبح الأبواب أكثر وضوحا. بقي أن أبين لكم المفعول معه. طبعا هذه الدورة حين تنتهي فهي دورة جعلناها أساسا لماذا؟ قراءة المتن بعد ذلك. لماذا تصبح قراءة المتون فاشلة؟ فاشلة بماذا؟ ليس فاشلة لأنها ليس لصاحبها أجر عند الله أو ليست عملا جيدا، لا، كلها فاشلة باعتبار نتائجها ومخرجاتها. لماذا تفشل قراءة المتون؟ لأنك تقرأ وليس عندك هذه الخارطة الكلية للعلم. أنت الآن لو بدأنا نقرأ متن وبدأنا في باب المبتدأ والخبر، سيكون في ذهنك أني أقرأ باب المبتدأ والخبر، لأن المبتدأ والخبر وظيفتان رئيسيتان في الجملة الاسمية المجردة. إذا أنت عارف وين تضع هذه في ذهنك وين تضع باب المبتدأ والخبر. فهذا هو الفرق بين أن تقرأ المتون بعد أن يكون عندك خارطة كلية للعلم، وبين أن تقرأ المتن وأنت إلى الآن أساسا ما لا تعرف حدود هذا العلم أين تنتهي. لذلك خلونا نشوف المفعول معا. كيف تثبت هذه؟ طيب، نشوف حدود المفعول معا.
طيب يا اخوان شوفوا، عندنا الواو وتأتي حرف عطف، وحين تأتي حرف عطف لا إشكال، سيكون ما بعدها يأخذ حكم ماذا؟ ما قبلها. وهذا سندرس إن شاء الله عن حديثنا عن شق آخر من المكملات وهو التوابع. نحن اليوم ندرس الجزء الأول من المكملات وهو ماذا؟ المفعولات. المفعول ينقسم إلى كم قسم؟ اثنين، مفعول مطلق ومفعول مقيد. المفعول المطلق هو الحدث الذي وقع، جلست جلوسا، قمت قياما، ذاكرت مذاكرة، وهكذا. المفعول المقيد ينقسم بحسب الحرف الذي ضمن معناه إلى 4 أقسام: به، في، مع، له. طيب نشوف المفعول معه. وجد العلماء أن عندنا واو معنى العطف فيها الذي هو الجمع غير ممكن، معنى العطف غير ممكن. مثل ماذا؟ كأن تقول جلست وجدار الكعبة، أو تبغى تعبر عن الحرم إن ما في زحام، فتقول ماذا؟ طفت وجدار الكعبة. هل الواو هنا عاطفة؟ يستحيل أن تكون عاطفة. يستحيل أن تكون عاطفة، وإنما هدفك الآن هو أن تعبر عن المعية، أني طفت مع جدار الكعبة، يعني قريبا منه. لذلك سموا هذه الواو واو المعية، والاسم الذي يأتي بعدها يكون موصوبا وإعرابه ماذا؟ وإعرابه مفعول معه. إذا متى تستخدم المفعول معه؟ المفعول معه هو كلمة تعبر عن مصاحب لوقوع الحدث، وهذا المصاحب هل شارك في وقوع الحدث؟ لم يشارك. الحدث الذي وقع هو ماذا؟ الطواف، وأنت الذي فعلته. طيب من الذي صاحب هذا الطواف؟ جدار الكعبة. هل شارك في هذا الفعل؟ لم يشارك. لذلك يسمى مفعول معه، وهو معرفة سهلة. لماذا؟ لأنه مسبوق بماذا؟ مسبوق بواو. هذه الواو في تقدير ماذا؟ تقدير معه، وهي كلمة منصوبة كما ترون. بهذا نقول إن المكملات، القسم الأول من المكملات هو ماذا؟ المفاعيل أو المفعولات، وقد قسمناها إلى مفعول مطلق ومفعول مقيد. يجب أن تدرس في هذا السياق. حين نجلس بعد قليل إن شاء الله تعالى سنبدأ في اكتشاف المكملات التي هي ماذا؟ التي هي المفعولات. طيب المكملات النوع الثاني أشباه ماذا؟ أشباه المفاعيل. والنوع الثالث من المكملات هو ماذا؟ هو التوابع. اليوم درسنا المفاعيل، الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى ندرس أشباه المفاعيل، والأسبوع الذي بعده ندرس التوابع إن شاء الله تعالى. ثم نعطيكم محاضرة في التركيب الشرطي، اللي هو قسمنا الجمل إلى جمل شرطية وغير شرطية. يبقى عندنا محاضرة إن شاء الله تعالى في الجمل الشرطية، ثم محاضرة في تحرير الإعراب. وبهذا نكون قد أنهينا هذه المرحلة، اللي هي المرحلة التأسيسية لعلم النحو. أنت تصبح ماهرا متقدما في علم النحو. نحتاج إلى أن نبدأ من جديد، ولكن بعد أن نطمئن 100% أن هذه المرحلة قد تم ماذا؟ إتقانها، أنك تستطيع أن تحدد وظيفة الكلمة. جميع الكلمات يتم عند انتهاء هذه الدروس المفروض كل كلمة نحدد وظيفتها. فنقول حرف، فعل،
والتمييز وماذا؟ والمستثنى. خلاص. بالنسبة إلى التوابع، التوابع 4 يا شباب: العطف، البدل، التوكيد، الصفة اللي هي نفسها. خلاص. وهنا أخذنا المفعولات تنقسم إلى ماذا؟ مطلق ومقيد، به، له، في، مع. حتى بعض العلماء يا إخوان، بعض العلماء أضاف المستثنى هنا مع المفعولات، وأتى بتسمية طريقة جدا، سمى المستثنى مفعول دونه. فإذا قلت حفظ القوم إلا زيدا، كان معناه القوم فعلوا الحضور إلا هذا، يعني دون زيد، تسمى مفعول دونه. مفعول دونه، مفعول دونه. هذه سندرسها إن شاء الله تعالى الأسبوع القادم. نريد أن نجلس الآن ونطبق على سورة الكهف في استخراج المفعولات إن شاء الله تعالى. لا طبعا في إشكال، أنا ذكرت هذا الأمر لطرفته، لأن التقييد في المفعول فيه وبه ومعه وله تقييد بحرف جر. أما المفعول دونه فهو بماذا؟ دون هو حرف الاسم، اسم ظرف. لذلك تظل مع أشباه المفاعيل. خلونا نعود إلى سورة الكهف يا إخوان، يعني فيما بقي من وقت. طبعا أنا هنا فقط أريد أن أعلمكم كيف نطبق، ولا التطبيق يعني المفروض أنه يكون بشكل مكثف. خلونا نبدأ من وتر الشمس. خلونا يا شباب نمارس التدقيق إلى كلمات وبيان وظيفة كل كلمة. الآن وتر الشمس، ما الكلمة الأولى؟ الواو. شو وظيفتها؟ الواو حرف، وظيفتها حرف، وسنعلم أنها حرف عطف. طيب ترى فعل. ممتاز. طيب الفعل قلنا أن عندنا تلازم واقتضاء. حين يكون عندك فعل هذا يقتضي وجود ماذا؟ ابحث عن الفاعل. وترى أنت ممتاز. طيب الشمس ما إعرابها؟ إذا اتفقنا أن ما إعرابها ايش تعني؟ ما وظيفتها؟ ما إعرابها يعني ما وظيفتها؟ الشمس وظيفتها تعبر عن ماذا؟ عن المفعول به الذي روي. وترى الشمس. ممتاز. إذا ايش وظيفة إذا هنا؟ وظيفتها التعبيرية. ترى الشمس إذا طلعت تزاور الكهف. إذا ممتاز. إذا شرطية عبرت عن معنى الشرط اللي هو تعليق شيء بشيء. طبعا لن نتحدث عن تفصيلاتها لأننا سنتحدث عن التركيب الشرطي في درس مستقل إن شاء الله. لكن ممتاز الآن أنك بدأت تربط بين وظيفة إعراب الكلمة وبين وظيفتها التعبيرية. ما وظيفتها التعبيرية؟ شرطية،
مسألة نظرية العامل مبنية على الاقتضاء. إذا ذكرت مبتدأ يقتضي، إذا ذكرت ناسخ يقتضي اسم وخبر، إذا اقتضى حرف جر يقتضي اسم مجرور. هذا يسمونه الاقتضاء. إذا تزاور تقتضي فاعل. وين الفاعل؟ هي. ممتاز. طيب عن كهفين كم كلمة؟ 3. عن شو ضفتها؟ حرف جر. كهفي وهم ضمير. هذه زي لو سألتوني قلت شو ضيفتك قلت عمي. سألتوني لا قلت شو ضيفتك قلت عمي. أسألكم ما وظيفتهم قلت ضمير. هذه مثلها تماما. يخرجت طيب على إجابتي. لماذا تمارسون ما تنكرونه من غيركم؟ تقول شو ضيفتك؟ قل والله عمي في جامعة الملك فهد. ماشي كذا؟ ما هم هذه قبيلة نوع جنس ضمير. لكن شو ضيفتك؟ مضاف إليه. كيف عرفتم أنه مضاف إليه؟ كهف له. ممتاز. إذا الضمير تعرف بالضمير اسم إشارة، هذا ليس إعرابا. الإعراب بيان وظيفته يعبر عن المضاف إليه. طيب ذات اليمين تزاور عن كهفهم ذات اليمين. أيوة، ما وظيفته؟ ممتاز. ظرف مفعول مع لازم الهواء. لكن هل مالت في هذه الجهة ولا ما مالت؟ مالت في جهة اليمين. أليس هذا هو المراد؟ إذا لا تشعر مفعول فيه اللي هو الظرف. ممتاز. طيب ذات هي المفعول فيه واليمين مضاف إليه. طيب الواو عطف. طيب إذا باقي بنتعلم الشرط إن شاء الله فيما بعد. إذا فائدتها أنها ترتب شيء ولا شيء. طيب غربت كم كلمة؟ غربت شو ضيفتها؟ وين الفاعل؟ هي. والتاء للتعليل. إذا لاحظوا أن مسألة الإعراب هي مسألة تحديد ولا ما هو تحديد؟ تبكي كل كلمة تقول وظيفتها كذا. طبعا سأعلمكم في النهاية إن شاء الله تعالى قضية التحرير المفصل. أنت حين تقول غرب فعل والتالي التالي هذا يكفي، وتقول الفاعل هي. إحنا مشكلتنا توابع بداية مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. إصابة الطفل مسكين عمره. ما يعلم من الهدف هو أن تعرف وظيفة هذه الكلمة. مسألة التحرير هذه مسألة شكلية. قلت لكم الآن الفرق فقط بين الإعراب المفصل اللي من عندك تتعلم في تحرير الإعراب. إني أسألك ما وظيفتك تقول لي معلق. قلت لي وظيفتك ولا ما قلت لي؟ طيب مرفوع علامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. مثل لو طلب منك أي البنك أو أي مؤسسة جيب لي تعريف بالوظيفة. تعريف بالوظيفة هذا مكتوب معلم مستوى 5 الدرجة المدري الراتب كذا، سنوات الخدمة كذا. هذا هو المراد. نحن في طور الآن ما وظيفتك؟ معلم. ما وظيفة إذا؟ شرطي. خرب فعل. ممتاز. فعل ماضي والتالي ذلك. طيب تقريبهم كم كلمة؟ كلمتين. تقريب وهم. طيب تقريب ما وظيفتها؟ فعل بناء على الاقتضاء. وين الفاعل؟ إذن هي. طيب وهم ممتاز. مفعول به تتعبر عن المفعول به. تقريبه ذات مفعول فيه. والشمال ممتاز. الواو حرف. طيب هم وظيفتها مبتدا. ممتاز. هم في فجوة مبتدا بنظرية الاقتضاء لازم خبر. ابحث عن الخبر. قلت مبتدا ابحث عن الخبر. هم في فجوة. إذا أخبر عنهم بأنهم في فجوة. طيب إذا في فجوة كاملة شو وظيفتها؟ خبر. طيب داخل الوظيفة الرئيسية هذه في شو وظيفتها؟
جار ومجرور في فجوة. ممتاز. من جار ومجرور، من وظيفتها حرف جر والها وظيفتها اسم مجرور. طبعا سنتعلم فيما بعد ان الها هذه ما نقول اسم مجرور عند التحرير، لكن وظيفتها في الاخير وظيفتها اسم مجرور. طيب اذا جيت بتحرر الاعراب تقول مبني في محل جر. هذه تزويقات للعباره نتعلمها ان شاء الله بعد ما انتهي. اعطيكم محاضره في مسائل التحرير، كيف احرر الاعراب، متى هو المجرور، متى هو المبني في محل جر، متى هو المرفوع مبني في محل رفع، وهكذا ان شاء الله تعالى. من وهم في فجوه من. طيب ذلك من ايات الله. الجمله في محل نصب حال، الجمله في محل نصب حال مبتدا وخبر. اي طبعا هذه مساله مواضع الجمل، هذه نعتبرها ان شاء الله تعالى نعتبر لها يعني جزء هكذا محاضره. طبعا الجمله تقرضهم ذات الشمال حالتهم اثناء هذه الاحداث وهم في فجوه من. لذلك العلماء يجون على الجمله كامله يقولون والجمله في محل ماذا؟ في محل نصب حال. طبعا معرفه وظائف الجمل هذه تاتي في مرحله متاخره بعد ان تتفهم الوظائف على المفردات. يعني نعلمكم ان شاء الله تعالى مساله الجمل التي لها محل والجمل التي ليس لها محل. طيب ذلك من ايات الله جمله ايش نوعها؟ مجرد ولا منصوب؟ مجرد. اذا ستبحث عن ماذا؟ وين المبتدا؟ ذلك بالاقتضاء، المبتدا يقتضي خبر من ايات الله. اذا الخبر هو ليس جمله، شبه جمله من ايات الجار والمجرور. طيب ما اعراب لفظ الجلاله؟ لفظ الجلاله مضاف اليه مجرور. سبق اني قلت لكم لماذا يتقيد العلماء بقولهم ولفظ الجلاله كذا؟ حتى ينصرف المعنى النحوي الى اللفظ وليس الى الذات الالهيه. حين نقول لفظ الجلاله مجرور، المجرور تنصرف الان مع هذا القيد الى ماذا؟ الى لفظ الله. هذا العلماء يقولون لفظ الجلاله مضاف اليه مجرور. ممتاز. من ايات الله. من يهد الله فهو المهتد. من؟ ايش فهمتم منها؟ من يهد الله فهو المهتد شرطيه، بنتعلم ان شاء الله شرط في محاضره مستقله. ممتاز. طيب يهدي فعل بنظريه الاقتضاء. قلت فعل ابحث عن ماذا؟ وين الفعل؟ لفظ الجلاله من يهدي الله. ممتاز. طيب الفاء ايوه حرف ليس جواب. ذكرنا حرف الهدف منه ماذا؟ الربط. تربط الجواب بالخبر. من يذاكر فهو ناجح. ما فائده الفاء؟ فربطت النتيجه بالمقدمه. من يهدي الله فهو المهتد. ليس تعقيب، ربط الجواب بالشرط. تعقيب يكون بين المفردات. دخل محمد فعل تعقيب يعني على عقيبه. من هنا اتت كلمه التعقيب على عقيبه. دخل محمد فعل. لذلك يقولون تستخدم الفاء بشرط لا يكون بينهما تراخي، يعني ساعه من الوقت. طيب السبب والنتيجه، المقدمه والنتيجه. الفاء رابط. يقولون الفاء الواقعه بجواب الشرط رابط، تربط النتيجه بالمقدمه او بالشرط. من يهدي الله مقدمه، النتيجه هو المهتد، ثم اتت الفاء رابطه بين الشرط وجوابه. ممتاز. طيب هو المهتد مبتدا. طيب الاقتضاء وين الخبر؟ المهتدي. طيب يجي واحد يلبس عليك ويقول يا اخي انت تقول المهتد خبر والدال عليها كسر. لا تقول معلومتك محسوسه، تقول هي خبر حتى لو تضطر تقول هي خبر بس اذا جاتك كسر هذا وضع. اما خبر هي خبر. لا ليس. اما الدال فقد كسرت لان عندنا ياء فهو المهتدي. ثم حدث الياء وابقى الكسره عوضا عنها فهو المهتدي. فيقول ربي اكرمن ثم
فعل. طيب فعل يقتضي البحث عن فاعل. فلن تجد هو، فلن تجد أنت. لاحظوا المسألة معنوية بحتة. فلن تجد أنت، لأن الفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. فلن تجد أنت له جار ومجرور وليا. لن تجد وليا مفعول به. ممتاز. مرشدا، هل هي مفعول به ولا مفعول معه ولا مفعول فيه ولا مفعول مطلق ولا مفعول له؟ ولا شيء. لن تجد له وليا. طيب مرشدا ايش علاقتها بولي؟ تعبر عن ماذا؟ عن صفته. عن صفته. لذلك لاحظوا معي، انت ربيتها فرق كبير، بس حين تعمل عقلك في الوظيفه انك لا تختار بين منصوب او مفعول به. منصوب مفعول لاجل. لا، مرشدا ايش علاقتها بولي؟ وصف له. هل عللت الحدث؟ هل بينت زمان الحدث؟ هل بينت مصاحب الحدث؟ كل هذا. لذلك ضربط الوظيفه، الكلمه بوظيفتها التعبيريه اتت لتعبر عن وصف لهذا الولي. ولي مرشدا. طيب وتحسبهم ايقاظا وهم رقود. وتحسبهم كم كلمه؟ 3. الكلمه الاولى الواو، والثانيه وظيفتها فعل. باقتضاء فاعل. وين الفاعل؟ تحسب انت. طيب وهم مفعول به. طيب تحسبهم ايقاظا. ايش اعراب ايقاظ؟ هل تم المعنى عن تحسبهم؟ اذا كان تم المعنى عن تحسبهم ابدأوا فكروا في ايقاظا هذه انها مكمله. هل تم المعنى عن تحسبهم؟ اذا قلت ظننتك وسكت، هل تم المعنى؟ اذا ظن وحسب هي من الافعال اللي تحتاج حتى يكتمل المعنى الى كم؟ اذا مفعولين. اذا قلت ظننتك غالبا، الان كمل المعنى بقول غالبا. طيب تحسبهم ايقاظا. اذا لا تفلتوا من ايديكم مهاره مهمه جدا، وهو انك ما تبدا تفكر في المكملات حتى تكتمل المعنى الوظائف الرئيسه. اذا تحسبهم ايقاظا، هذه معرضه مفعول به ثاني تم المعنى به. تحسبهم ايقاظا. طيب وهم رقود. هم الواو طبعا يعني حرف. طيب هم مبتدا، اخبر عنهم بانهم رقود. ممتاز، وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، اظنها واضح، ذكرنا مثلها. وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. نبغى لو اطلعت عليهم. الكلمه الاولى ماذا؟ لو حرف ولا اسم ولا فعل؟ حرف. ممتاز، حرف. طيب فيه معنى الشرط لأنها تعلم. لو اطلعت عليهم لحصل كذا. إذا فيها معنى الشرط للتعليق كما سيأتي إن شاء الله تعالى. طيب اطلعت الفاعل أنت. اطلعت عليهم جار ومجرور. طيب لوليت اللام مش فائدتها الآن؟ رابطة للجواب. شوفوا لو اطلعت عليهم وليت. اللام هذه فائدتها هي ربط الجواب بالشرط. لوليت. طيب واللام فعل والتاء فاعل ومنهم جار ومجرور فرار. لوليت منهم فرار. طيب كونكم مفعول مطلق هذا جميل جدا جدا جدا، لكن كيف جعلته مفعول؟ كيف يأتي صفة؟ أليس المراد